السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإن شاء الله كامل تكونوا بخير. مرحبا بكم في قناة ميسا دي زد. إذا كنت أول مرة تزوروا قناتي مرحبا بكم، وما تنسوش ديروا لي أبوني وديروا لي جيم باش تشجعوني، وتابعوني على مواقع التواصل الاجتماعي، نخلي لكم روابط في صندوق الوصف. هذا الفيديو راني ماشيه نشارك معكم وصفة طبيعية مجربة تصلح للسعال، للكحة بالعامية تاعنا نقولوا الكحة. كما تعرفوني الحاجه اللي نجربها انا ولا يجربوها الاقرباء نتاعي وتكون صادقه وتستقنا وتخرج مليحه، نحب نشاركها معكم هكا باش حتى نتوما تستفادوا. الوصفه جربتها جداتي، هي من بكري وهي فيها الكحه، والكحه تاع مسكينه من هذوك اللي تجي واعره وتطول بزاف، خاطر تقعد لها حتى شهر وهي تكح. وكي تكون تكح كشغل الجسم ديالها يتحيا وجعه. هاد الوصفه الحمد لله ملي جربت هاد الوصفه في ظرف 3 ايام ريحت. قلت علاش ما نشاركش معكم الوصفه، وان شاء الله تنفعكم وتكون في ميزان الحسنات. بلا ما نطول عليكم يلا نبداو في طريقه التحضير. في كسرونه نديرو الماء ونديروه يغلى، من بعد ما غلى الماء نفرغوه في كأس. هاد الوصفة المكونات نديروهم في الكأس تاع الماء اللي مغلي، ماشي نديروهم في الكاسرونه ونغليوهم مع الماء، لا، نغليو الماء بوحدو ونفرغوه في الكاس ونزيدو المكونات. نديرو نصف عود نتاع القرفة، انا وريتكم القرفة كاملة، هي نقص نتاع لها زوج، غسلتها ونديروها في الماء، ونزيدو 3 تاع القرنفل، 3 حبات قرنفل. ملاحظة، هاد العملية نديروها لمدة 3 أيام، يعني كل يوم نديرو نفس الخطوات. ونزيدو ملعقة صغيرة من العسل، إلا عندكم العسل الحرة استعملوا العسل الحرة، أنا هنا استعملت العسل الحرة، واللي ما عندوش معليش يستعمل العسل العادية. نحركو الكل، ومن الأحسن نديروهم مع المغرب، ونخليو هاد المكونات يطلقوا في الماء ونشربوه قبل ما نجيو ننعسو لمدة 3 أيام. كل يوم نشربو كاس قبل ما نجيو ننعسو، وكل يوم نديرو نفس العملية، ماشي نديرو كمية كبيرة ونبقاو كل نهار نحميو فيها، لا، كل نهار نديرو نفس الخطوات. هذه هي، نخليوهم يطلقوا ونشربوا كاس قبل ما نجيو ننعسو لمدة 3 أيام. ودروك ما بقى لي غير نقول لكم وصلنا لنهايه الفيديو، ان شاء الله يكون نفعكم. واذا تعرفوا عنده الكحه وريوها له، بارطاجيو الفيديو هكا ان شاء الله تكون في ميزان الحسنات، تنفع بزاف الناس. ما تنساوش تتابعوني على الانستغرام اللي دائما راني حاضره فيه. تهلاو في رواحكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.